ده زيت الباور في الشيفروليه كروز. الزيت طالع اهو اهو. 320 معرفش قدامي ده عم. وريني ما 320. حل الخرطوم بتاع الخزنه اللي تحت ده اللي رايح للعلبه، تمام. وتحطه في ازازه وتسد ده من هنا، تحط ده في ازازه وتسد ده من هنا وتزود زيت من هنا، تطلع كل الزيت اللي في الدايره اهو. صوروا لي يا عم محمد. ايه؟ صوروا حاجه يعني؟ احنا يا باشا شغلنا كله كده. ولا صور انا كمان؟ هنا يا عم. دور بقى كده اصورك انت كمان اهو. لا لا اصور انا كمان بقول له غيرناه. دور عربيه. انا عربيه؟ اه عايز تصور اصورك. عناية ليك يابا. يكسر كده شمال ويمين بس تمام. ماشي خلاص كده طلعك كل كده طلعك كل الزيت اللي فيها اهو. تسلم. انا هاخده له معايا اهو. انا بطلع لك الازازه الثانيه اهي بقيت اهو. بس تسلم. بس كده كده جابت اللي في قلبها كله. اللي في قلبها كله. نقفل تاني اهو. هاخد ده بس ونحط الزيت الجديد. طالما مخه تعبان كده. زيت 320 اهو جديد اهو. ايه يا اسطى؟ الراجل الطيب. دور يا باشا. خد اللقطه. كده بنكسر شمال ويمين عشان تاخد كبايه من الزيت اهي. كده غيرنا زيت الباور خلاص. خلاص كده. اكسر عكس اكسر عكس. بس كده.